هاي تحياتي والسلام عليكم. البارح اللي صار معناها قال لك محاولة اغتيال سياسي في حمام سوس، هذا كذب ونفاق، كذب ومسرحية سيئة الإخراج، مسرحية سيئة الإخراج من رموز الفاسدة نتاع وزارة الداخلية ترأسها وحيد التوجاني. وحيد التوجاني يد اليمنى نتاع حامد القروي، هو اللي عينه على رأس وزارة الداخلية كما عين قبل بعد الثورة فؤاد المبزع والغنوشي والديماسي ونبيل عبيد وعدنان الحطاب وكل فساد معناها لمنطقة واحدة كل عينهم حامد القروي. حامد القروي هو رئيس حكومة الظل ويلعبوا في أوراق الأخيرة هي شطحة الديك المذبوح. حامد القروي والزمرة معاه فهمت، يلعب في لعبة معناها نظرية المؤامرة، كونه معناها باش يختلوه. شكون باش يختلك؟ المجرمين هو نتاعكم وقت التجمع. بربي يحب نسال الشعب التونسي شباب الثورة، البائع الشراب تابعين شكون؟ والبائع الزطله تابعين شكون؟ والعصابات الاجرامية تابعين شكون؟ مش تابعين النظام المنحل التجمع وبعض رموز فاسدة من الداخلية يتمعشوا منهم، ياخذوا في الركاي عليهم، ياخذوا في الفلوس، ولهذا تو هما استحقوهم العصابات هذوما ويخدموا بهم امورهم ومن بعد يقتلوهم. هكا علاش حبيت ننبه شباب الثورة، ردوا بالكم، احذروا احذروا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.